الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت رئيس الاحتفال الموقر وزملاء الكرام، إني أريد أن ألقي بين أيديكم خطبة عربية حول موضوع القرآن الكريم. إخواني في الله، أتحدث اليوم عن كتاب لا عن كتاب التوراة، ولا عن كتاب الإنجيل، ولا عن كتاب الزبور، ولا عن الكتب الأخرى. وكذا لا أتحدث عن صحيفة آدم عليه السلام، ولا عن صحيفة موسى عليه السلام، ولا عن صحيفة عيسى عليه السلام، ولا عن الصحف الأخرى، ولكن أتحدث عن الكتاب الذي هو أول الكتب وجودا، وآخرها نزولا، وأسماها منزلا، وأفصحها لسانا، وأحسنها بيانا. وأتحدث عن الكتاب الذي قال الله عز وجل عنه: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. وأتحدث عن الكتاب الذي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها الإخوة والأصدقاء، هذا هو القرآن الذي نزل على النبي صلى الله عليه وسلم في مدة 23 عاما، والذي أدهش الفصحاء والبلغاء وتحداهم كي يأتوا بمثل هذا القرآن أو ب10 سور مثله أو بسورة من مثله. وقال: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وقال: قل فأتوا ب10 سور مثله. وقال: قل فأتوا بسورة من مثله. ولكنهم عجزوا عنه رغم بذلهم الجهود الجبارة وقيامهم بالنشاطات الأدبية والفكرية وادعائهم الفصاحة والبلاغة وشدة نخوتهم وكبريائهم وحميتهم وغيرتهم، ثم أخذوا يقولون عنه إنه أساطير الأولين وكذب وافتراء على الله وكهانة المسيح. أيها السادة، هذا هو القرآن الذي هدى الناس إلى الصراط المستقيم ودلهم على الخير والفلاح وأنقذهم من حفر الظلمات وغرس في قلوبهم بذر الإيمان واليقين وهذب أفكارهم وطهر أذهانهم وأنار عقولهم وأثار هممهم وأيقظ مواهبهم الفاجرة ومنح عزائمهم تأكدا وأراهم نضجا وطيوفهم رفعا. هذا هو القرآن الذي ضمن الله الاحتفاظ به، فقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فمن يستطيع إثناه ومن يطيق نحوه ومن يقدر على تحريفه وتبديله؟ فكم من ثورة حدثت، وكم من حب دهم، وكم من طوفان جاء ضد هذا الكتاب المقدس في كل زمان، وكانت كل فتنة أشد من الأولى، ورغم ذلك بقي هذا الكتاب محفوظا مامونا مفيزا نورا وناشرا هداية. أيها الإخوة في الله، إن القرآن ليست دعوته لقوم دون قوم، لبلد دون بلد، لزمان دون زمان، إنما دعوته للخلق كافة إلى يوم القيامة، وهو كتاب التوحيد وكتاب الحشر والنشر وكتاب العبر والآيات، وفيه قانون شخصي، قانون اجتماعي، قانون دولي، قانون عالمي، قانون محفوظ، قانون محكم لا يقبل أدنى تبديل وأدنى تغيير، ولا يحتمل تصرفا يسيرا ولا تحولا قليلا، ولا يحل بقانونه مرور الأزمان ومضي الدهور والأعصار. وفي ذلك الكتاب تاريخ الديانات، تاريخ الأمم، تاريخ الأولين والآخرين، تاريخ الانحدار والانخفاض، تاريخ الازدهار والرقي، تاريخ كل قيمة من القيم الرفيعة، تاريخ كل معنى من المعاني السامية الكريمة. وفيه علم الاقتصاد والمعيشة، علم الحياة الاجتماعية والفردية، علم جغرافيا وكيمياء، علم كل شيء وإن لم نقل بالاستفادة منه. ولقد أحسن من قال: جميع العلم في القرآن لكن تقصر عنه أفهام الرجال. ما أسعد الذين يحفظون هذا الكتاب في صدورهم ويقومون بالعمل
من الأوامر والنواهي ويتلونه ليلا ونهارا صباحا ومساء قائما وقاعدا مستجعا ومستلقيا. وما أحد الذين يحافظون على واجباته ومستحباته ويؤمنون بمغيباته وبشاراته. فيا أيها المسلمون إلى أين تذهبون؟ إلى أي ثروة تتقدمون؟ إن الثروة العظيمة موجودة عندكم، فكيف هذا التولي عن هذه الثروة العظيمة؟ أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو قليل؟ لا يليق هذا بشأنكم، فتعالوا وتمسكوا بهذا الكتاب، فإن هذا الكتاب يمنحكم قيادة العالم وسيادة الأمم في الدنيا ويعطيكم الأجر الجزيل في الآخرة إن شاء الله تعالى. وبذا أختم كلامي وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.